حمص بطحينية بشهي. ربع كوب لبن أو ممكن تستبدلوه بمكعبين ثلج، معلقتين طحينية، عصير ليمون وملح، وحمص مسلوق. بخلطه بالخلاط، بستمر بالخفق لحد ما يصير القوام كريمي. شوفوا ما أحلاه. بتزينوا بالطريقة اللي بتعجبكم. أنا حبيت أعمل هاي الطريقة، كتير عجبتني صراحة، وهيك تغيير يعني. بالنسبة للحمص قبل بيوم بنقعه مع معلقة كربونة، وتاني يوم بسلقه، وبعدين بستخدمه للحمص. وزينته بحمص مسلوق ورشة بابريكا، نعناع، وأكيد طبعا كتير زيت زيتون، وصار جاهز. كتير طيب، جربوه وصحتين.